كيتعداو عليهم. واش للدرجة دي الحكومة فاشلة ما قادراش انها تنزل معانا وتحضر معانا؟ حنا كشباب راه ما باغيين والو، راه وصلنا حنا لواحد الحاجة ديال اننا فقدنا الثقة في الحكومة، فقدنا الثقة في جميع الاحزاب السياسية، ولينا حنا ماشي كنطالبوا بوجوه جديدة، وانما كنطالبوا بوجوه جديدة وتكون صادقة. حنا ما بغينا حتى شي حاجة. في قطاع الصحة نعطيك مثال، سبيطار كاين في سيدي مومن سميتو سبيطار زرابه، شنو جلاله الملك هو اخر سبيطار حاليا تحل، ياك ما كاينش فيه matériel. كتمشي تما كيقول لك هبط سبيطار المنصور في برنوصي، كتمشي لسبيطار المنصور كيقول لك الراديو خاسر، سير لمحمد الخامس، كتمشي لمحمد الخامس تعطي ال sécurité 50 درهم، وهذا داك خونا اللي غادي يدير لك plaque حتى هو خصك تعطيه من 70 حتى 100 درهم، ما غطيحش ليه على 70 درهم، وعاد سير شوف الطبيب واش مسالي ولا ما مساليش. هذه مشكل. مشكل اخر عاوتاني ديال الدوايات، حنا الدولة الوحيدة الدوايات ديالهم طالعين. بيطادين كيجي من الهند ب 30 ريال، شوفوا شحال كيتباع هنا. اما بالنسبة للدراري ديال قطاع الشغل، حنا بغينا نعرفوا واحد الحاجة، واحد ال système جديد زاد في la fac، ان اللي خدام غادي يخلص، غيخلص واحد la somme ديال في الشهر، وعاد عاوتاني ملي غيبغي ياخذ licence وال master ديالو غادي يخلص واحد la somme كبيرة. راه كاينين الناس خدامين بقل من السميك، راه كاينين الناس باقيين خدامين ب 2500 درهم. كيفاش ان بنادم باقي خدام 2500 درهم ونمشي نزيد عليه في غلاء الاسعار؟ راه بنادم كيدي معاه دابا 200 250 درهم وما كتكفاش في السوق، هاد القضية ديال السيمانة ما كتقدوش. حنا اللي كندويو معاكم ونزيدو مشكل اخر، مشكل اخر l'ANAPEC، هذيك خاصها حتى هي خصنا نهضروا، كتاخذ نسبه ديالها من انها تشغلك. كاين مشكل اخر، مشكل ديال السكن، سكن عشوائي، عندنا فيه بزاف ديال المشاكل. حنا باقيين حاليا ساكنين في كاريانات، كاريان رحامنا حاليا راه كتعتبر واحد من اكبر الكاريانات، راه الشتا كتقهرنا والصيف كيقهرنا، راه العذاب كندوزو لدرجة ان ملي كتصب الشتا كيخصنا حنايا نربطو سبرديلاتنا نديرو عليهم الميكا وكنديرو من رجلينا حتى لهنا. علاش؟ حيت كنوليو غاديين في ضاياش، وبنادم كاين معنا بنادم رجاله كبار، عيالات كبار، ما باغيين والو، باغيين حقنا في التعليم لخوتنا الصغار ولينا حنايا، وباغيين حقنا في الصحة لينا حنا والدراري الصغار والكبار، وبغينا حقنا عاوتاني شوف في السكن اللائق وفي الشغل. حنا ما باغيين والو، كنطالبوا بحقوق ديالنا وبحقوق ديال الشعب كامل. الشغب اللي ناضت بالنسبة لاحداث الشغب، بلاش واحد التوضيح بالنسبة لاحداث الشغب اللي ناضت اللي كينسبوها لكم نتوما. انا نقولها لك من دابا، الدراري اللي كاينين كاملين هاد ال génération Z، فهمتيني؟ ملي كنقول génération Z كنقول بنادم من 1996 حتى 2013، ياك؟ وكاينين معنا بنادم هنا ماشي génération Z، بنادم كبير. هاي واحد المراة قد الوالدة، وكنحترم انها خرجت توقف معانا كيف ما كنحترم شحال من راجل هنا وشحال من مراة، سوا اللي كانوا معانا في البرنوصي وسوا اللي كاينين معانا هنا. هادوك الناس ما كيمثلوناش، حنا خارجين بواحد الشكل سلمي. كاينين واحد الناس من هادوك اللي غلباتهم العاطفة، كيشوفوا العصا اللي كليناها، كيشوفوا الحبس اللي ضربناه على والو، كيشوفوا بنادم اللي باقي من نهار السبت، من الشتا ديال السبت باقي لدابا، كيشوفوا وحدين ولاو معتقلين سياسيين واخا ما داروا والو. حنا ما متابعين حتى شي جهة معينة. وكاين واحد النوع اخر اللي واش نتوما راضيين على هذا الشغب اللي حنا ما راضيينش على داك الشغب. حنا البارح راك شتينا في برنوصي، راك كنتو معنا كاملين في برنوصي، قلنا لكم بغينا نبقى بدون شغب، حنا كندويو على حقنا. هذاك الشغب كاينين وحدين اللي كيف ما غنعاود نقول لك اللي كيبيعوا صوتهم ب 200 درهم، كيجي كيهضروا معاك كيقول لي سير دخل البلبل هادي كذا دير هادي. علاش؟ باش ملي كاينوض الصداع، راه ملي ناض الصداع والبارح في انزكان وفي ايش ملول وفي تارودانش وفي وجده تقلبوا علينا الراي العام، ولا اغلبية الصحافة ولاو كيهضروا على الموضوع ديال الشغب، ونساو الموضوع الاساسي اللي كنهضروا عليه اللي هو التعليم والسكن اللائق والصحة والشغل. حنا البارح حاولنا ما امكن باش اننا نجيبوا عندنا صحافة نزيهة، ما بغيناش هذوك الصحافة اللي كيتعتبروا كمسترزقين اللي كيبيعوا الاصوات ديالهم وكيتباعوا بواحد الشكل اللي رخيص، حيت حنايا كشعب ما كنتباعوا ما كنتشراو، بالعكس حنايا كتهمنا مصلحة هاد البلاد هادي. ومخير هنا في الشباب هنا راه كاين اللي شوف، كاين اللي sportif رياضي وهز drapeau ديال البلاد شحال من تظاهرة، كاين هنايا اللي acteur فنان، سوا كيدير راب، سوا كيدير المسرح بحالي انا، سوا كيدير موسيقى، وكاينين معانا هنا. وخير دليل شلا روابا كانوا معنا البارح وعندهم واحد القاعدة جماهيرية وبارطاجاو باش انهم يوصلوا الفكرة ديالنا. كاينين بزاف ديال الناس هنايا راه ما كاين حتى شي واحد باغي يدير الشغب، راه ما يمكنش انا خارج ندوي على حقي انت دور، ما كاينش شي واحد تلقى يدير كمامه ولا cagoule. علاش؟ حيت حنا كندويو، حنا ماشي مجرمين. حنا واحد الناس باغيين حقنا، باغيين حق الشعب كامل. يعني انا مادام خارج بوجهي اذا ما باغيش ندير الشغب، هادشي اللي كاين. امشى توقف. شوف، اول حاجة ماشي ثوره، مظاهره. اسمح لي ما سمعتش مزيان مع الغوص. وقفات. اش وقفوا؟ بحالاش ان الحكومة تستجيب للمطالب ديالنا، والدراري اللي مظلومين واللي باقيين مشدودين واللي ردوهم معتقلين سياسيين يخرجوا. حنا ما باغيين حتى حاجه، حقوقنا والدراري يخرجوا و free la jeunesse. سولنا واحد السؤال ديال متى توقف، قال لك نوصلوا المطالب ديالنا. اذا كما كتشاهدوا معنا بداية الوقفة ديال Génération Z واليوم الثاني على التوالي. اسمحوا لهم بالوقوف بدون منع. كما كتشاهدوا معنا يلاه غتبدا هاد الوقفات ديال Génération Z بمدينة الدار البيضاء بساحة ماريشال. اذا هذه الاجواء مشاهدينا الكرام الاعزاء الاوفياء. ما عارفينش العواقب ديال هادشي، الدراري الصغار ما عارفينش العواقب ديال هادشي هذا. حنا اللي غتجبدوا لينا مشاكل، الله يرضي عليكم. إذن مشاهدينا الكرام استنفار امني كبير هنا بساحة ماريشال. الشبيبة مغربية، حرية حرية، شبيبة مغربية، حرية حرية، شبيبة مغربية، حرية حرية، شبيبة مغربية. ديالات هما ما فينا هما، سيطرت فينا هما، والتيرانات هما سيطرت فينا هما، والتيرانات هما سيطرت فينا هما، التيرانات هما سيطرت فينا هما. المغرب الله كريم لا صحة ولا تعليم، والمغرب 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 الله كريم لا صحة ولا تعليم. مظاهرة سلمية لا حجرة لا جنوية، مظاهرة سلمية لا حجرة لا جنوية، لا حجرة لا جنوية، سلمية سلمية لا حجرة لا جنوية. لا صحة ولا تعليم، هذا مغرب الله كريم لا اسمعني دراري دراري بلاش، حاولوا الدراري احترموا المساحات الخضراء، ما تعطوش عليهم. صحافة صحافة دراري، المساحات الخضراء، الشاطئات، الطريق ديال الترام، هذاك الشيء خصنا نحترموه الدراري. حنا كنتشقوا براسنا. علاش غتدرب وجهك؟ حيد الدريه ماشي مشكل، الدريات عافاكم ما شبانوش الوسط، ما تشقاوش الوسط، حيت ملي غتزاحموا نتوما غادي تلاحقوها. الله يرحم الوالدين، الدريات حاولوا ما تشقاوش الوسط، حاولوا ما تشقاوش الوسط. حرية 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 حرية، شبيبة مغربية، شبيبة مغربية، حرية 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 حرية، شبيبة مغربية، شبيبة مغربية، حرية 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 حرية، شبيبة مغربية، شبيبة مغربية، سلمية سلمية وحقوقنا قمعتوها، سلمية سلمية حقوقنا قمعتوها، سلمية شفتوها حقوقنا قمعتوها، سلمية شفتوها حقوقنا قمعتوها، سلمية شفتوها. قمعتوها، سلمية شفتوها، حقوقنا قمعتوها. وعاش الشعب وعاش عاش، وعاش الشعب وعاش عاش. شبيبة ماشي أوباش، وعاش الشعب وعاش عاش. الشبيبة ماشي أوباش، وعاش الشعب وعاش عاش. الشبيبة ماشي أوباش، الشبيبة ماشي أوباش. حكومة ناقصة تربية خاصها تحارب أمية، حكومة ناقصة تربية خاصها تحارب، حكومة ناقصة تربية خاصها محو الأمية. هذا المغرب وحنا ناسو، اخ النوش يجمع راسو. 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 انا مغربي، انا مغربي، انا مغربي، انا الهوية والسلالة، الهوية والسلالة، الهوية والسلالة، الهوية والسلالة. استحالة، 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 استحالة. نكون انا من خونة، نكون انا من خونة. استحالة، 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 استحالة. نرضى يانا بالمهزلة، نرضى يانا بالمهزلة. كل شيء يدو الفوق الشباب، كل شيء، كل شيء، كل شيء، كل شيء يدو الفوق. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. وحرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. والصحة فيني وفينك، والصحة فيني وفينك، والصحة فيني وفينك، والصحة فيني وفينك. راه الفساد بيني وبينك، راه الفساد بيني وبينك، راه الفساد بيني وبينك، راه الفساد بيني وبينك. واهيا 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 واهيا. الحكومة مافيا، الحكومة مافيا. فاش كنقولوا الحكومة مافيا، على اساسها خرجنا. نهبونا في الصحة، نهبونا في التعليم، نهبونا في حقنا في الشغل، نهبونا في حقنا في السكن. اللي ما عندوش حق في السكن ما تتسواش مواطن مغربي. اسمعوني. دابا نتوما اسمعوني. ما تسموهاش مواطنين مغربيين، ما عندكمش حق في السكن باش تكونوا مواطنين مغربيين. هادشي اللي كاين. وما بغينا والو وبغينا المحاسبة، ما بغينا والو وبغينا المحاسبة، ما بغينا والو وبغينا المحاسبة، وما بغينا والو وبغينا المحاسبة. والجماهير تقول، والجماهير تقول، والجماهير تقول، والجماهير تقول. والحل الوحيد، والحل الوحيد، والحل الوحيد، والحل الوحيد. ومن كل الحلول، ومن كل الحلول. والصحة للجميع، والصحة للجميع، والصحة للجميع، والصحة للجميع. وجودة التعليم، وجودة التعليم. واخنوش يطلع برا، اخنوش يطلع برا. فاش كنقولوا اخنوش يطلع برا، ما عندناش محبة لشي حزب اخر، ما كنعرفوا. غير سمحوا لي، غير سمحوا لي. فاش كنقولوا اخنوش يمشي في حاله، ما عندناش محبة لشي جهة اخرى. كنقولوا اخنوش يرحل بسبب الاضطهاد اللي تعرضنا ليه، شباب، شابات، رجال، نساء. اليوم في هذه المراحل، الحمد لله ونشكروه اننا شفنا شباب واعي خرج كيعبر، اخ النوش راه مسؤول، اخ النوش راه مسؤولي وراجع بن صالح راه. ماسونيه ماسونيه. خلاص كيعبر على المطالب ديالو وعلى الحقوق ديالو بدون يكون اي انتماء ولا اي توجه. الغيره ديال الشعب، ديال الشباب المغربي، هي اللي هبطاتو الشارع. هذا عيب وهذا عار، هذا عيب وهذا عار، وهذا عيب وهذا عار، وهذا عيب وهذا عار، والصحة في خطر، والصحة في خطر، وهذا عيب وهذا عار، وهذا عيب وهذا عار، والتعليم في خطر، والتعليم في خطر، وهذا عيب وهذا عار، وهذا عيب وهذا عار، والصحة في خطر. سلمية سلمية، مقاومة شبابية، مقاومة شبابية، سلمية سلمية، وسلمية سلمية، مقاومة شبابية، مقاومة شبابية، وسلمية سلمية، وسلمية سلمية، مقاومة شبابية، مقاومة شبابية. وعاش الشعب وعاش عاش، عاش الشعب وعاش عاش، شبيبة ماشي أوباش، شبيبة ماشي أوباش، وعاش الشعب وعاش عاش، وعاش الشعب وعاش عاش، شبيبة ماشي أوباش. شبيبة ماشي أوباش. الشعب يريد تدخل الملك، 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 الشعب يريد. اصبر اصبر دراري، اسمع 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 اسمع. حنا ملي كنقولوا الشعب يريد تدخل الملك باش ما يفهموش لينا غلط ويبغيو ينسبوا لنا شي حاجه ماشي ديالنا. الملك، الملك سيدنا الله ينصرو ندخل واللي دخل دخل حتى شي حزب هاد المسألة ديال اننا حنا الشباب خارجين كنهضروا وكيضربوا فينا وكيتعداو علينا والحكومه ساكته ما قاداش. عاش الملك. حنا كنتشقوا في اعلى سلطه في البلاد اللي هو الملك محمد السادس بن هو اللي قال لنا يريد تدخل الملك، الشعب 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 يريد تدخل الملك. سلمية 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 سلمية، لا حجرة لا جنوية، لا حجرة لا جنوية، سلمية سلمية، سلمية سلمية، لا حجرة لا جنوية، لا حجرة لا جنوية، وعاش الشعب وعاش عاش، عاش الشعب وعاش عاش، مغاربة ماشي أوباش، مغاربة ماشي أوباش، وعاش الشعب وعاش عاش، عاش الشعب وعاش عاش، مغاربة ماشي أوباش. مغاربة ماشي أوباش. شباب غنظموا الصفوف ديالنا. علاش؟ حيت حنا شباب ومنظمين مأطرين بلا احزاب بلا نقابات بلا جمعيات. خاصنا ننظموا صفوف الى جات على خاطركم الشباب. خلينا من الاحزاب مالهم هذا. شباب وجنة جنة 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 وجنة جنة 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 وجنة جنة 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 جنة، ومغرب يا وطننا، ومغرب يا وطننا، ومغرب يا وطننا، ومغرب يا وطننا، يا كلشي شفارة، يا كلشي شفارة، ويا كلشي نصابة، ويا كلشي نصابة، ويبغيوك في الانتخابات، ويبغيوك في الانتخابات، ويبغيوك في الانتخابات، ويبغيوك في الانتخابات، ويمشيو ويدقوا الباب، ويمشيو ويدقوا الباب، ويمشيو ويدقوا الباب، ويمشيو ويدقوا الباب، وينجحوا ويسدوا الباب، وينجحوا ويسدوا الباب، ويسكنوا في عين دياب، ويسكنوا في عين دياب، وجنة جنة جنة، وجنة جنة جنة، ومغرب يا وطننا، ومغرب يا وطننا، بلادنا يا نوارة، بلادنا يا نوارة، بلادنا يا نوارة، بلادنا يا نوارة، وخرجوا عليك الشفارة، وخرجوا عليك الشفارة، وخرجوا عليك النصابة، وخرجوا عليك النصابة، وكيف تعيش يا مسكين، وكيف تعيش يا مسكين، وكيف تعيش يا مسكين، وكيف تعيش. فاش قلنا النقطة ديال انه الشعب المغربي كيتسنى تدخل ملكي، بالفعل الشعب المغربي كامل بقى عنده الثقة في مؤسسة هي المؤسسة الملكيه. ما بغينا احزاب، ما بغينا حكومات، ما بغينا حتى حاجه. جات كورونا، ناضي ناضي ناضي. جات كورونا وقفت العالم باسره. الدولة المغربية وحده من دوك الدول، الملك هو اللي بقى كياخذ قرارات، هو اللي بقى كيسير. حاليا، اسمح لي، حاليا وقف سيدي هذا الويل الكحل كامل، وقف هذا الحال الويل الكحل كامل، وحاسب الشفاره اللي شادين الكراسي، حاسب المسؤولين اللي كينصبوا علينا وكيبدلوا المال العام وكيختلسوا المال العام. اليوم الشباب المغربي عاق وخرج كيقول لك بغينا الصحه، بغينا التعليم والمحاسبة. والمحاسبه. ناضي ناضي. واش كاين شي وعي اكثر من هذا؟ هذا هو الشباب اللي كان السياسة ديال المخزن باغا تكلخو، اليوم كيخرج وكيطالب بمطالب ديالو، حق مشروع. اليوم خاص اذان صاغيه من اعلى سلطة في البلاد. ما كنعترفوا لا ببن كيران لا باخنوش لا بحتى شي. اليوم خرجنا كنقولوا بركة علينا من السرقة ديال المال العام، بركة علينا من نهب الثروات، بغينا صحة وبغينا تعليم. هذا هو المطلب ديال الشعب المغربي، شباب وشياب. فين هو المسؤول الاول؟ فين هو المسؤول الاول باش يحاسب هاد الشفاره اللي النهار وما طال؟ ارقام خيالية كنسمعوا، وها الواقع، ها الواقع، ها الصراحة ديال بلادنا. ما كاين والو، بلاد غادا سير الله. مرضتي، عندك فلوس تعالج، ما عندكش فلوس موت. بغيتي تقري ولدك سد، بغيتي تقري ولدك سد مدارس privées فلوس، ولا ما عندكش تخرج. الله، الوطن الملك. عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة. حرية، حرية، شبيبة مغربية. حرية، حرية، شبيبة مغربية، حرية، حرية، شبيبة مغربية، حرية، حرية، شبيبة مغربية. امان الله يشافيه، امان الله يشافيه، امين الله يشافيه، امين الله يشافيه، الله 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 الله، امين الله يشافيه، امين الله يشافيه، امين الله يشافيه، امين الله يشافيه، الله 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 الله، وسيم الله يشافيه، وسيم الله يشافيه، وسيم الله يشافيه، وسيم الله يشافيه، الله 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 الله، وسيم الله يشافيه، وسيم الله يشافيه، وسيم الله يشافيه، وسيم الله يشافيه، الله الله الله. بلاتي بلاتي بلاتي، اخوان. اخوان، بلاتي الدراري. الله يرحم لك ولا يرحم والدينا. يريد اسقاط الفساد. دراري، الله يحفظكم الدراري، حنا كاملين كندويو على حق. دراري، قبل ما نتجمعوا كان وقع واحد الصداع بزاف ديال البلايص. والله الا vrai ها. دابا حاليا على حسب ما سمعت جايين باغيين يفرقونا. لا، نقول لكم، غنعاود نقولها، حنا ماشي مجرمين الدراري، حتى واحد ما يخاف. شوفوا معاه شي challenge عنفنا، ما تردوش بالعنف، ما تردوش بالعنف. الصحافة معانا كتوثق. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. سلمية، عدالة اجتماعية، سلمية، سلمية، عدالة اجتماعية، سلمية، سلمية، عدالة اجتماعية، سلمية، سلمية، عدالة. مغربنا وحنا موالين لابد من الشعب يريد اسقاط الفساد. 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 علاش تاوينا على الحقوق اللي بغينا؟ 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 علاش تاوينا؟ حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. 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 الشبيبة قمعتوها، الشبيبة قمعتوها، الشبيبة قمعتوها، والشبيبة قمعتوها. الله يرضي عليكم باش تكونوا عارفين ان الوقفة ديالنا وقفه سلمية لا تحتاج الى ترخيص، باش يكونوا عارفين هاد المغاربة. ياك هناك، ياك سمعوني الله يرضي عليكم، كاين فصل ياك الدستور، ياك الدستور في الفصل ديالو 6 اشنو كيقول؟ كيقول لك القانون هو اسمى تعبير عن إرادة الأمة والكل، سواء أشخاص ذاتيين كحنا اللي نازلين كمتظاهرين، أو اعتباريين كسلطات عمومية، كجهات كما بغات تكون هذه الجهة، فهم ملزمون بتطبيق واحترام القانون. فكاملين ياك نخضع للقانون ونخضع للدستور اللي هو اسمى تعبير عن إرادة الأمة. هذه المسألة الأولى. المسألة الثانية أن الفصل 29 من الدستور كيعطينا حنا الحق في التظاهر السلمي، التظاهر السلمي. وأضيف أنه في الفصل 59 من الدستور أنه في حالة الاستثناء وفي حالة الطوارئ ياك تبقى الحقوق محفوظة الأساسية والحريات محفوظة، من ضمنها حق التظاهر السلمي. الله يرضي عليكم الشباب، من ضمنها حق التظاهر السلمي. وكاين قانون منظم للمظاهرات اللي هو 1.58.377 فصل 11، الفصل 11 و12 و13 كيقول لك بأن المسيرات هم الذين يحتاجون الترخيص، المسيرات هم اللي كيحتاجوا الترخيص. فصل هذا الكتاب في الفصل، الكتاب في الفصل المنظم للمظاهرات في الطرق العمومية يعني المسيرات. أما في الوقفات كتاب ثالث الجمهور فلا يحتاج إلى ترخيص، لأن الترخيص كيعطى الجمعيات والأحزاب والنقابات. التجمهور اللي هو وقفة، ما توقفش معنا، ما توقفش معنا صاحبي، هو وقفة. شوف ما توقفش معنا صاحبي، تابقين على من البدء خويا، باش حيد اخويا، حتى واحد ما دار شي حاجة، حيد الله يرحم الوالدين، حيد اشباغي، حيد الله يرحم حيد. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. والتجمهور ياك ما وقع هذه الايام اللي فاتت وانهم كيهزوا عباد الله، ليس للسلطات العمومية الحق. لماذا؟ علاش؟ كاين فصل 17 من الدستور، 17 من القانون المنظم للمظاهرات 1.58.377 ينص بالحرف على انه يمنع. التجمهر المسلح فين؟ الطرق الى سدينا الطريق العمومي، وكذلك التجمهر غير المسلح فين؟ في الطريق العمومية. ولكن انا في وقفه هنا ما سادش طريق، ما معرقلش، ما دايرش عرقله السير، ما دايرش الاخلال بالامن العام، يحق لي ان اتظاهر وما يجي عندي حتى واحد. حتى السلطات ما تجيش. مسألة أخرى ياك واحد الله يرضي عليكم، مسألة أخرى باش يعرفوها الشباب ياك، أن هذاك الشيء اللي شفنا أن واحد كيتهز من طرف السلطات أجي وطلع، يجب تكونوا عارفينها وسمعوا مزيان، سمعوا مزيان تكونوا عارفينها باش كتجي. كيصوروا لكم بوجهكم باش تعرفوا من نفس القانون. هذوك البوليس اللي اللور. الا كنا حنا سادين طريق، الا كنا سادين طريق ماشي هنا، الا كنا سادين طريق ياتي ممثل السلطات العمومية بالشارة ديالو وياتي بمكبر الصوت ويعلن عن المجيء ديالو. بعد ذلك كيعطي الانذار الاول، الانذار الثاني، الانذار الثالث على فض التجمهر فين؟ ماشي هنا. الا كنا سادين الطريق العمومي بعد ذلك يقول في الحرب تفرقوا اننا سنعمل على فض هذا التجمهر. عاد باش كتبدا تهز وتتلو على الناس فصل 20 من العقوبات الموجب العقوبات. بعد ذلك عاد باش كتجي تهز الناس، عاد باش عندك الحق تجي تهز الناس. اما وسط الشارع وتهز الناس كاين فصل في الدستور لا يحق، فصل 23 من الدستور كيقول لك لا يحق اعتقاله او ايقاف شخص، وفور اعتقاله الى اعتقلك خاصو يخبرك على شدك، خاصو يخبرك على شدك، على شدك، فهذا يشدك. هذا فقط الشعب باب شباب، حافظوا على السلمية ديالكم، حافظوا على السلمية ديالكم، انتم اقوى بسلميتكم. لا ويجيو يقولوا هاد الناس اللي يقول لك يجيو يقولوا بان المظاهرات مخصوصة غيدخل فيها شي واحد وعندنا واش قالوها في حراك، قالوها في 20 فبراير، كيقولوا فيها حتى دابا. لا لا إذن مشاهدينا الكرام سنعود إليكم بعد قليل إن شاء الله في هذه الوقفة الاحتجاجية Génération Z من مدينة الدار البيضاء. كما تنظيم ديال رجال الأمن يطوقون ولكن بدون تدخل. غادي نرجعوا لكم بعد قليل مشاهدينا الكرام. إذن غنرجعوا لكم.